شي تاويل الخير ان شاء الله. هادشي كله كنبقى نقول غادي يدوز غادي يدوز غادي يدوز، حيت هادي بوحدها ما عجبانيش انني ما بقيتش كنعقل بزاف، كلشي كنساه. والنسيان صعيب، صعيب انك تكوني كتنساي الحاجة، تقدر دوز غير دابا تنسايها. انا وليت كنقول يا ربي نبقى مفكرة ونبقى عاقلة على داكشي. والمهم ما نتعمقوش في الموضوع هذا. قلت لكم البنات، اول حاجة اللي غادي نبدا بها، غادي نبدا اول حاجة هو الفيديو الضميمه. هو قالوا لنا باللي تصالحنا انا ولبنى، زعما تصالحنا. اللي بغيت نقول هو انه ما تصالحناش. انا البارح مشيت حنيت لاختي، وصراحة في الاول بقيت كنقول واش نمشي ولا لا، ولكن انا عمي وداك الشيء زعما ماما كاينه تما وكلشي مجموع، ما نقدرش ما نمشيش. صافي مشيت وحنيت لاختي على راسي وعينيا، ومن بعدها بعد انا ديتهم هي وميمه وكلشي، وفي الرجعة جبتهم. وعلاش انا كندي ونجيب؟ علاش انا كندي ونجيب؟ على وجه بابا وعلى وجه اختي الصغيرة. ما بغيتهاش تكرفص، ما بغيتهاش تكرفص في الطاكسيات، وما بغيتهاش تمرمد وكلشي. يعني انا صراحة دوزت ديك التكرفيصه ديال الطاكسيات وكنت معاهم وكيتمرمدوا بزاف. صراحة انا براسي داكشي ما كيعجبنيش وصافي. المهم على اختي وعلى بابا، على وجه بابا ما بغيتش نخلي مثلا مراتو كتكرفص وانا بامكاني نساعدها وما نساعدهاش وكلشي. وكلشي كيدوز وكتبقى غير معاوده، واخا توصل ما عرف فين. صافي ما كاينش شي حاجة، ما قتلت لها ما قتلت لها باها، ما درت لها حتى شي حاجة، وهي كذلك. صافي انا وهي ما تنهضروش، ما كنهضروش، ولكن مثلا ملي توقف عليا في النص الليل نوصلها راه غنوصلها، ولا ماشي نص الليل غير نهار غنوصلها غنوصلها. امكاني نساعدها في شي مساعدة راه غنساعدها. علاش؟ حيت با مثلا في الحبس وغتكون محتاجه المساعدة ديالي، غادي نساعدها. واخا كاينين طاكسيات وعطا الله transport، ولكن المهم حشومه، هذا ما كان وصافي. هادشي اللي كاين البنات. وثاني حاجة اللي غادي نجاوب عليها هي بالنسبة.